وهنا يا حبيباتي كما راكم تشوفوا لي جيتوني من قناتي الاولى، هذه قناتي الثانية واللي هي قناة ام عبد الرحمن لتعليم ال perlage بالعربية. هنايا راح نخدموا مع بعضنا البنات les jetés اللي هي الرشه اللي جاو على جالها. هاي كيفاش راح تخدم فيها ورده، نوع من انواع الورد. البنات اللي راهم يقولوا لي ام عبد الرحمن ديري لنا ورد 3D، كيفاش ندير لكم ورد spécial، vidéo spécial تاع الورد ولا واش قصدكم؟ راني كل قندوره ندير لكم فيها الورد اللي خدمتو فيها، اعتذر، اللي خدمتو فيها راني قاعدة نوظفه لكم. كيما هذه خدمت فيها هكذا، خدمت فيها des modèles واحد اخرين راح نديرهم لكم. قندوره واحدة اخرى خدمت فيها حوايج خلاف وحوايج خلاف، نحطهم لكم كل قندوره وقندورتها. نتوما ما عليكم غير تفعلوا زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. c'est vrai راني نطول شوية في الفيديوهات، بصح راني قاعدة ندير، راني قاعدة نحط لكم. هنا كما راكم تشوفوا راني قاعدة ندير فلونجاسات. بعد ما عينت النص، قلت لكم في اي قندوره لازمكم تعينوا النص تاعها، في اي ورده لازمكم تعينوا النص تاعها باش تقدروا تخدموا اي حاجة، سواء ورده بالعدس، سواء هكذا، سواء ورده اي حاجة. المهم هكذا تجي. وكي تعود حاجة جديدة البنات تاكدوا باللي راح نحطها لكم انا الاولى باذن الله. هنا هادو les commandes déjà راهم شافوا عليهم كيفاش يجيو وشافوا كلش وخيروا ال modèle، c'est pour ça راني ندير copier coller. كاين اللي يقول لي راكي تعاودي في نفس الورده في نفس القندوره، كل واحد كيفاه، وانا بصح راني قاعدة ندير على حسب طلب الزبون. المهم حبيباتي اللي ماهيش مشتركة في هذه القناة تشترك وتفعل زر الجرس لكي يصلك كل جديد. هذا البنات هذا الاخر ما تتصوروش شحال الخدمة به سهلة، ليه ليه يطلع. السعر تاعو راهو normalement والله ما على بالي يحسبوا لي بسومه وانتوما بسومه، بصح يحسبوا لكم بسومه مليحة. كي تقول لهم ام عبد الرحمن يحسبه لكم بسومه مليحة. Bon واش راح نقول لكم، la couleur هذه normalement راهي خلصت، بصح راهو كاين عنق حمام، كاين doré وكاين argenté، اللي تحب تسمى تشريه ولا كاين les couleurs فيه. هذه la couleur normalement خلصت ولا زاد دخلت ما على باليش. انا السلعة دوكا راني قاعدة نكوموندي فيها، كي تعود حاجة جديدة ولا هاني نضطر نروح للحانوت نجيب. بصح كي تعود حاجة سلعه على بالي بها نصور برك المروة اللي نحييها من هاد المنبر، المروة اللي تخدم عند باسم طريق جديدة، دخلت 40 شريف في الحانوت الاول او يجي pharmacie ومن بعد الحانوت الاول تاع لوازم الطرز، فهمتوا؟ هي اللي نهضر معاها نتواصل معاها وتوجد لي السلعة، والحمد لله كلشي يوصلني وبسومه ما شاء الله. وكاين توصيله البنات راهم يديروا التوصيله، اللي حبت دير نخلي لكم رقم الواتساب تاعهم، ديروا التوصيله، نخلي لكم الصفحة تاعهم. هنا راني نبيت في الخيط تاعي، اللي راهم يسقسيو كيفاش نبيت الخيط، هذه هي طريقه تثبيت الخيط. هنا ما على باليش واش راح ندير بالعدس هذا، ها بنفس الطريقة اللي درت لكم الاخر اللي هي راح نخدمها هنايا. تسمى اللي راهم مشتركين في القناة هذه راهم يشوفوا التقنية هذه هنايا، اللي مشتركين في القناة الاخرى راهم يشوفوها لهيها. Bien sûr لازمنا نتبعوا نفس les couleurs ونفس الخدمة في اللي خدمناها في الاخر، اللي خدمناها في الرشات في المراش لتحت نخدموها هنايا. لازم هذه لازمنا ندخلو toutes les couleurs اللي دخلناهم في المراش ندخلوهم في الرشه باش يجي تناسق الالوان وتجي نفس الخدمة طالعه. اللي وصلت معنا لحد الان تاع الفيديو مازالت ما حطيتش ال j'aime، نقول لك حبيبتي حطي ال j'aime parce que ال j'aime تاعك راح يفيدني وراح يطلع لي القناة ويخليها ان شاء الله في العلالي. هكذا بنفس الطريقة. هذه الطريقة البنات راهم يتعلموها، راني مديرتها في الدورة عن بعد بالتفصيل الممل، وراهم بنات بزاف خدموا بها وتعلموا وخدموا بها حوايج بزاف، وما زالت نخدموا بها البنات كلش. هذه الطريقة راهي تتخدم في اي حاجة، ولاحظوا معايا البنات في قنادر قفاطن سواء في الصفحات تاعي ولا في صفحات واحد اخرين تلقاو نفس الخدمة نفس الطريقة تتعاود في جميع القنادر، سواء عندي سواء عند الناس. هنايا راني درت هذه الوردة رشقت بيها. و les pierres اكيد ما كاش اللي ما يعرفش يلصق les pierres. وهنايا حطينا حبه كبيرة parce que بلاصة راهي كبيرة بزاف. هنايا les strass تاعي déjà كنت ملصقته باللصقه، والطريقة كيفاش نحكمو بالخيط هي normalement كي لصقتو باللصقه ça fait beaucoup، بصح انايا لا انا ما نقدرش نبعث حاجة مش محكومة بالبرا والخيط، on sait jamais يطير لها ولا، parce que اللصقه راكم على بالكم عام عامين تبدا تطير. وانا واش دراني القندوره هذه المولاتها تلبسها على طول، بالك هي تحب تلبسها. هنا نمشي بالبيسبول كما راكم تشوفوا، baseball numéro 6، مشي بها زوج بزوج. وهذه هي الطريقة كيما خدمناها لتحت خدمناها هنايا، طريقه سهلة سلسه. اللي حبت تتعلم البنات مرحبا، حبيتي تكوموندي اي حاجة مرحبا، اكتبي لي في التعليق خلي لك الرقم تاعي، ومرحبا بالجميع. هنا هادو نرشقهم بحبه تاع بالاخر ب les anneaux وحبه جوهره cristal numéro 6 كما راكم تشوفوا. بطريقة سهلة. ها هم البنات الرشات تاعنا كيفاه جاو ما شاء الله. درت لهم كل وحده وورده تاعها كيفاش جات. l'essentiel درت التناظر ودرت التناسق في الالوان. دمتم في رعاية الله وحفظه، ليلتكم سعيدة والسلام عليكم.